بدي أحكي عن تعيين مفتي سوريا وعن المجتمع الإفتائي بسوريا. كان انتصار حقا للإسلام السوري الشامي. نحن شفنا أشخاص تم تعيينهم بطريقة ولا أروع، كان صفعة للمتشددين والمتطرفين، كان حقيقة بتشبه المجتمع السوري وبتشبه السوريين. يعني شخصيات جدا مهمة، شخصيات مسلمة معتدلة، شخصيات أشعرية، بتشبه دمشق، بتشبه المجتمع السوري الحقيقي السني إذا بدنا نحكي بهي الطريقة اللي أنا ما بفضل أحكي فيها. فهذا الشيء كان كتير حلو. أتمنى مستقبلا إنه يكون في مثل كيان إفتائي لبعض الطوائف يلي عندها نوعا ما عدم تشابه مع الطائفة السواد الأعظم بسوريا، مثل الإسماعيلية، مثل الدروز، مثل العلويين. طبعا هون في نوعا ما بعض الإفتاء اللي بيكون مختلف، وهذا الشيء أبدا ما شيء مضر يكون في اختلاف. نحن بس المهم ما يكون في بيناتنا خلاف. بنتمنى الخير لبلدنا دائما. شكرا كثير كمان مرة جديدة.